شخص مغترب، عزم ال SOS تيجوا لعندهم وتسلينا معكم، حبينا كثير انه تعرفنا عليكم، قضينا نهار حلو مع بعض و joyeux Noël. ميرسي يعني للي عملوا لنا هال activité، انه انبسطنا كثير، انبسطنا وقت فوتونا لجوا وعملوا لنا المسرحيات. احنا قضينا نهار ببيت المغترب، نحن اولاد ال SOS، حبينا كثير الجو وبدنا نتمنى انه نعيدها مرة ثانية لانه كثير تسلينا وانبسطنا بالكادويات. ميرسي كثير.